السلام عليكم، كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اذا كيف ما شفتوا من خلال العنوان ديال الفيديو غادي نشوفوا لي موديول اللي غادي تقراوهم في الاس ان بالنسبه للناس ديال الفيستي ميب، بالضبط الشعبه ديال الميب. فغادي نحاول ندير معكم يعني باختصار كل موديول اشنو غادي تقراو فيه بالضبط، علاش غادي تبازاو فيه، يعني شنو هما الحوايج اللي غادي تقراوهم بالضبط، غير خلاصه هكذا تكون عندكم فكره على البروغرام كيفاش داير ديال الاس ان. وكنتمنى لكم التوفيق. اذا هادو هما لي موديول اللي غادي تقراوهم في اس ان. ف بالنسبه لي موديول عندكم 6 كيف ما كتشوفوا معايا، اللي حسبتهم هنا 6 ديال لي موديول، وكل اس فيها 6. راه اس 1 فيها 6، اس 2 فيها 6، اس 3 6، و اس 4 6. حنا شحال هادي فاش كان عندنا السيستم البروغرام القديم كان عندنا 4 ديال لي موديول، كانوا عندنا 4. ولكن فاش كانوا حنا عندنا 4 راه كان عندنا كل موديول فيه كنلقاو فيه 2 زيليمون ولا اكثر. واضحه؟ نتوما لا، الا لاحظتوا في كل موديول كتكون فيه غير اليمون وحده، بحال هنا مثلا في لاناليز عندنا غير لاناليز 1 في موديول بوحده ولاناليز 2 في موديول وحده بوحده. حنا لا كانوا شادين لينا هاد لاناليز 1 مع هاد 2 مجموعه في موديول واحد. الترموديناميك حتى هي كان معاها الميكانيك دو بوين. فهمتوا داكشي علاش حنا كان عندنا 4 ديال لي موديول. دابا غادي نشوفوا كل موديول اشنو غادي تقراو فيه. غنبداو باول موديول اللي هو الترموديناميك. هذا الموديول داخل في الفيزيك، هذا الموديول فراه هو داخل في الفيزيك. غنعطيوه تعريف بسيط. الترموديناميك كنقدر نقسمها لدو تيرم. تيرمو عندها علاقه بلي فينومين تيرميك، وديناميك هما لي فينومين ديناميك، جايه من ديناميك يعني حركيه، الظواهر الحركيه. كنتمنى التعريف يكون وصل لكم. دونك هنايا الحوايج اللي غادي تبازاو عليهم في الترموديناميك. خاصكم تعرفوا شنو هو السيستم. السيستم هو واحد لا زون، داكوغ؟ كتكون واحد لا زون فيها، هنا ملي كنخرجوا على لا زون هنا هاد البلاصه كتسمى ميليو اكستيريور، وهنا الداخل ديال لا زون كتسمى عندنا ميليو انتيريور. فما بين الانتيريور والاكستيريور فكيكونوا دي زيشانج، يقدر يكون عندنا دي زيشانج دو شالور دانرجي على حسب النوع ديال هذاك السيستم، حيت السيستم غيكونوا فيه انواع. هادشي راه غادي تقراوهم بلي ديتاي، فيها الاوفير وفيها الفيرمي وفيها الايزولي. نرجعوا للسيستم اوفير. شنو هو التعريف ديالو اللي هو بسيط؟ فالسيستم اوفير هو واحد النظام اللي كيكون مفتوح، يعني كنقدروا نديروا ليشانج ديال لينيرجي و دو لا ماتيير، لينيرجي وحتى لا ماتيير. نتخيلوا مثلا نعطيكم مثال ديال السيستم اللي هو مفتوح. عندي كاسرونه ديال الماء، كنحط فيها الماء كنوضعها على البوطه، فمني كيسخن هذاك الماء كتخرج ليا لا شالور، يعني كتقدر تمشي ليا لا شالور من لانتيريور vers l'extérieur. دونك هنايا عندي ايشانج دو لينيرجي، وعندي كذلك حتى داك البخار ديال الماء اللي كيطلع على شكل H2O. دونك عندي ليشانج ديال لا ماتيير. هذا هو المثال ديال سيستم اوفير. بالنسبه للفيرمي العكس ديالو، في بلاصه ناخذ مثلا خدينا سيستم اوفير كاسرونه فيها الماء، دابا غناخذوا هاد المره كوكوط اللي مسدوده بكل سهوله، فهذه كتهضروا عليها هنايا سيستم فيرمي. يعني ما كتكونش عندي ليشانج دو لا ماتيير، يعني واخا غندير فيها الماء حتى غادي يسخن، فبحكم انها غتكون مغلوقه فراه ما غاديش يكون عندي الماء غادي يخرج على شكل بخار، لا، فراه عندي ديك الغطايه كتحبس ليا لا ماتيير، دونك ما يكونش عندي ليشانج دو لا ماتيير. باغ كونطخ ليشانج دو لينيرجي غادي يكون عندي، بحال مثلا لا شالور راه كتقدر تخرج ليا من الحراره ديال الكوكوط، فراه كيكون واحد ليشانج بينها وبين الميليو اكستيريور. النوع الثالث ديال لي سيستم هو سيستم ايزولي. هذا كيكون معزول، ما كيكون عندي لا ايشانج ديال الماتيير، لا ايشانج دو شالور يعني دانرجي، ولا حتى حاجه، ما كيكونش عندي ايشانج ما بين السيستم والميليو اكستيريور. هذا هو سيستم ايزولي. دونك هذا هو باختصار الموديول شنو اللي غادي تبازاو عليه.
وغادي تقراو البرانسيپ ديال الثيرموديناميك حتى هما. كل برانسيپ خاصكم تعرفوا كيفاش ديروا لابليكاسيون ديالو. يعني اللي غادي نقول لكم خاصكم تخدموا بزاف التمارين. الكور ما غيجيكمش شي حاجه صعيبه لانه كاين في اليوتيوب موجود دابا في هذا الوقت، راه ولا كلشي الحمد لله مشروع في اليوتيوب. يعني غنصحكم انكم تشوفوا لي كور ديالكم في يوتيوب، تقلبوا عليهم وفهموهم مزيان، ولكن ديروا لابليكاسيون. غتبداو بالتي دي ديالكم اللي كيعطيكم بروف، غتحاولوا تخدموه وان شاء الله باش تفاليدي. ولكن اللي كيقلب عليه فاليدي بمونسيون يعني فوق 13 14 15 تكون عنده شي مونسيون مزيانه ان شاء الله، فما غاديش تكتفيو بيان سور غير بالتي دي. فحاولوا تخدموا تمارين في الانترنت اللي كيكون بهم عندهم تصحيح، خدموا بزاف لي زيكزامبل، ان شاء الله تجيبوا نقطه مزيانه. راه ماشي شي حاجه صعيبه، راه واخا كتسمع الطلبه كيلقاو مشاكل مع لي موديول في الفيزيك ولا في المات، انا اللي كنوصيكم خدموا التيدي وخدموا شي حاجه من غيره. اللي باغي غير يفاليدي يخدم غير التيدي ديالو راه يفاليدي ان شاء الله. واخا تسمعوا الناس اللي بزاف كيجيهم غاتخاباج وصعيبه الميب وما عرفت اشنو، ولكن ان شاء الله الا خدمتي التيدي ديالك وما تخليش هذاك الشيء يتجمع لك، فراك غادي تفاليدي بواحد السهوله. يعني غير من التيدي راه عندك 10 ديالك مضمونه. وبيان سور اللي باغي سيكل انجينيور ولا باغي يكمل قرايته في لي غروند زيكول، فهذاك راه خصك ما غتعتمدش غير التيدي بوحدو، غتقلب على راسك في لي زيكزارسيس اخرين في هادشي اللي كاين. وبالنسبه للكور كيف كنعاود لكم وناكد لكم، قلبوا راه لي كور مشروحين في اليوتيوب، ما غتلقاوش فيهم مشاكل. اللي غتقدروا تلقاو مشاكل في لي بروبليم خصكم تعرفوا كيفاش تعاملوا معاها. ندوزو دابا الموديول الثاني. الموديول الثاني اللي هو فيه ميكانيك دو بوين ولوبتيك جيومتريك. هنا كيف ما كتلاحظوا عندنا دو زيليمون في موديول واحد. دونك هذا الموديول حتى هو ديال الفيزيك، فالنقطه ديال ميكانيك دو بوين بوحدها والنقطه ديال لوبتيك جيومتريك بوحدها. دونك هادو كيتجمعوا كيتقسموا على جوج وكيعطيونا لا نوت ديال الموديول كامل شحال غتجيبوا فيه. سكيفي يعني الله يحفظ الواحد الا طاح في لوبتيك جيومتريك ولا طاح في الميكانيك دو بوين، فراه كل نقطه كتكومبونسي الاخرى. كل اليمون كيقدر يكومبونسي لينا ليليمون الاخر، وتقدروا تفاليديو مثلا الموديول اللي عندكم في ميكانيك طالع على نوت ولوبتيك جيومتريك مثلا شي واحد ما طلعش فيها، دونك هذيك لا نوت كتكومبونسي لينا لا نوت ديال لوبتيك جيومتريك. صار شنو غادي تقراو في الميكانيك دو بوين؟ دونك الميكانيك دو بوين يعني غادي ندرسوا واحد الحركه ديال النقطه، هذا باختصار. فقبل غادي ندير لكم واحد المراجعه في الاول قبل ما تبداو الشابيتر 1. ضروري كديروا واحد المراجعه ديال الدروس ديال الرياضيات اللي قريتهم في البكالوريا، مثلا برودوي سكالير، برودوي فيكتوريال، كذلك داكشي العلاقه ديال كوسينوس سينوس. داكوغ دونك هادو كاملين يعني غديروا فيها واحد الاسبوع تقريبا ديال المراجعه، اهم العلاقات اللي غتخدموا بها في هاد ليليمون اللي في هاد الموديول. كذلك غادي تشوفوا لي ريفيرونسيال اللي غادي يختلفوا. غتخدموا على لي كوردوني سفيريك، كوردوني سيلندريك، كوردوني كارتيزيان، لان النقطه الحركه ديالها باش غدرسوها كل وحده والحركه ديالها. فاذا كانت كتحرك مثلا النقطه مثلا داخل ديال الكره كدير على شكل كره، فغادي نخدموا بلي كوردوني سفيريك. كانت على شكل اسطوانه فغادي نخدموا بلي كوردوني سيلندريك، يعني على شكل سيلندر. باغ اكزومبل مثلا واحد النقطه كتحرك لينا كدير لنا حركه في داخل ديال على شكل برميل مثلا، فهنا غادي نخدم على كوردوني سيلندريك. دابا لوبتيك جيومتريك. بالنسبه للوبتيك جيومتريك ف عنده علاقه بالضوء. غادي تقراو الظواهر كاع اللي عندها علاقه بالضوء، يعني لي سورس دو لوميير، لي ميليو الى اخره. دونك نتوما غتكونوا قريتوا شي حاجه في السيزيام اني، ولكن دابا هذا باش كتزيدوا تعمقوا فيها مزيان لوبتيك جيومتريك. يعني هذاك الشيء غير لا باز اللي كانت قرات في الاولى بكالوريا، ولكن من مورا الباك عاد ان شاء الله غادي تعمقوا فيها. كيف قلت لكم غتعرفوا لي سورس ديال اللوميير، لي ميليو الى اخره. ولكن ماشي شي حاجه صعيبه كيف كنقول لكم هنايا، غير تيدي لابليكاسيون، ماشي شي حاجه اللي صعيبه باش بنادم. مازال ميكانيك دو بوين تقدروا تلقاو فيه شي صعوبات في الاول كيجي صعيب، ولكن حتى هو مع لابليكاسيون
ومع تبقاو تخدموا لي زيكزارسيس بزاف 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 ومن غير التيدي تخدموا لي زيكزارسيس، فالميكانيك دو بوين حتى هو راه تغلبوا عليه ان شاء الله. دابا لاناليز، عندكم لاناليز 1 و لاناليز 2، عندكم 1 و 2. لاناليز داخله كيف كتعرفوا في الرياضيات لي موديول ديال المات. دونك نبداو بلاناليز الاولى، غتقراو لي سويت لي فونكسيون ديفلوبمون ليميتي. دونك بالنسبه للناس ديال السونس مات هادشي راه ما غيجيو بصعيب. بالنسبه للناس ديال العلوم الفيزيائيه فخاصكم ضروري تمرنوا وتنتوما، وان شاء الله مع لي زيكزارسيس ولي تيدي كي تحط داكشي بحال التيدي، يعني ماشي شي حاجه صعيبه. دونك خدموا غير التيدي ديالكم ان شاء الله وغادي يكون خير. لاناليز 2 غادي تقراو فيها الكالكول ديال لي زانتيغرال لي زيكواسيون ديفيرونسييل، ولكن بيان سور هادشي ماشي بحال ديال الباك اللي كنتو خدمتوه في الباك، لا غادي تزيدوا ديفلوباو ان شاء الله فيهم، ولي سيري نيميريك. من بعدو كيجي الموديول ديال structure et état de la matière. دونك هاد الموديول داخل في الشيمي داكوغ. وبالنسبه لهاد الموديول حنا كنقدروا نقولوا ليه حتى لاتوميستيك، حنا كنا كيقولوا ليه لاتوميستيك. دونك هاد الموديول شنو كنقرا فيه؟ كنقرا فيه لا ستركتور انترن دو لاتوم، كنقرا فيه لي بروبريتي ديال لاتوم، كنقراو فيه les échanges de l'énergie الى اخره. بقات لينا تك، هذا الموديول ديال تك 1 غادي تقراو فيه لي تكنيك دو كومونيكاسيون. كتبداو اول كور ديما اللي هي شنو هي لا كومونيكاسيون، التعريف ديالها، شيما دو لا كومونيكاسيون الى اخره. دونك هاد الموديول ما كيكونش شي حاجه صعيبه، يعني يكفي انك يكون عندك ضابط الامور ديالك في الفرنسيه، وحتى صحاب نيفو متوسط راه كيفاليديو هذا الموديول ما كيلقاوش فيه مشاكل. يعني كيولي دابا كيبان لكم هذا الموديول ملي غادي تقراو لي موديول اخرى كيولي بان لكم هذا الموديول هو اسهل موديول اللي كتدخلوه في الدقه الاولى وكتجيبوا فيه يعني نقطه مزيانه 13 14 الفوق. دونك هذا نقول لكم من هنا ما تفلتوش ان شاء الله، حاولوا تضربوا فيه شي نقطه مزيانه. وحتى الاخرين كنقول لكم راه ماشي مستحيل، يكفي دائما يكفي اننا ما نعتمدش غير التيدي. بالنسبه اللي باغي يفاليدي غير ب10 غيخدم التيدي ديالو راه غادي يفاليدي. اما اللي باغي النقطه كيقلب على النقطه فخدم تمارين من غير لي تيدي. كاينين هذوك الكتوبه ديال لي كلاس بريباراتوار فراه تلقاوهم اونلاين، ضروري غتلقاوهم حتى هما خدموا بهم. هكا كتبريباريو ريوسكم السيكل انجينيور الكونكور ديالو ان شاء الله، وكتاوكاو تحط لكم شي بروبليم يعني ما فايتش لكم درتوه ولا هذا، كتكون كتلقى راسك خدمتي بزاف ديال لي زيكزارسيس. اي بروبليم كيتحط لك كتعرف تتعامل معاه. وإلا كان عندكم اي سؤال ما تنساوش تخليوه ليا في كومونتير، وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من لا فيديو. والى اللقاء وبالتوفيق للجميع.